ما شاء الله، وش ذا الفخامة؟ ما بس في محطة الرياض، في كل محطات سابق. كلنا نركب القطار ونمستانسين ونوصل مرتاحين، لكن تعرف ايش قاعد يصير خلف كواليس هذا القطار عشان توصل مستانس؟ الوقت اللي أمل نايمة فيه الحين يبدأ فريق صيانة بالدخول للورشة. وكل واحد ياخذ المهام التابعة له. بعد توزيع المهام تبدأ القطارات بالدخول لمركز الصيانة. كل قطار عبارة عن مقطورات أو عربات متعددة، والعربة اللي تصير في الأمام هذه يكون فيها الكابينة حقة القيادة وفيها الماكينة حقة القطار. هنا الحين هذه فائدة الخوذة. أنا الحين داخل ماكينة القطار. طبعا كل قطار فيه 4 مكاين تشتغل في وقت واحد، ولو لا قدر الله طفت واحدة من المكاين يقدر يمشي على 3 ويقدر برضو يمشي على 2. كل عجلات القطار يمرون عليها المهندسين عجلة عجلة، واللي فيها حاش حرباش مباشرة يستبدلونها. على طار الصيانة، ترى قبل ما يفتحون أي مسار جديد يقعدون يسوون عليه اختبارات لمدة 4 إلى 6 شهور، قطارات رايحة جاية إلين يتأكدون أنه سليم 100% وكل شيء تمام، يفتحون هذيك الساعة للركاب. هذا حجم عجلات القطار، والله من قريب صايرة كبيرة. طلع النهار وانتهى القطار من الصيانة، والحين لازم يتدلع. في الوقت اللي يبدون فيه يغذون القطار، كل الركاب يبدون يوصلون يخلصون إجراءات السفر ويركبون شنطهم. أعتقد أني جربت كثير من محطات القطار في العالم. إذا جيت لهذه المحطة تبي تشوف كمية فخامة، ما بس في محطة الرياض، في كل محطات سابق. وهذه أمل توها واصلة المحطة. هلا والله. واحدة من مزايا السفر بالقطار انك تقدر تركب قبل 5 دقائق من انطلاق الرحلة.
واحدة من أجمل المميزات كذلك في السفر بالقطار أنه القطار جاي على مستوى الأرض، مريحة للناس، مريحة كذلك ذوي الإعاقة إذا جيت تركب العربات أو الكراسي. بسم الله وعلى بركة الله انطلق القطار للمحطة الأولى اللي هي المجمعة. وبعد محطة المجمعة بنوصل محطة القصيم، وبعدها حايل بتكون آخر محطة للقطار النهائي. خلونا نشوف كابينة القيادة. دقيقة، قبل ندخل كابينة القيادة، سمعتوا القطار النهاري صح؟ طيب خذوا ذا المعلومة. صار عندهم قطارين، فيه القطار النهاري وفيه القطار الليلي. القطار النهاري يودي المجمعة قصيم حايل، القطار الليلي ينطلق من الرياض القصيم حايل الجوف. القطار الليلي يشيل 377 راكب، وجميع الرحلات اللي تروح للجوف تروح على القطار الليلي. ومن اسمه قطار ليلي لازم يصير فيه ايش؟ غرف نوم. إيه؟ هذا القطار فيه 24 مقصورة، وكل مقصورة فيها 4 أسرة. هذه شكل الغرفة بدون سرير. فتحت من الغرف، ولا والله هذه الغرفة فيها 4 أسرة. هلا فياش عندك؟ كنك فندق. نرجع كابينة القيادة. خلونا نشوف كابينة القيادة. على فكرة كل قطار له كابتن، بس الكابتن مو هو اللي يسوق القطار، اللي يسوق القطار واحد ثاني اسمه قائد القطار. كابتن القطار هو المسؤول عن جميع الأشياء اللي قاعدة تصير على ظهر القطار. تعرف كم سرعة هذا القطار؟ يمشي 200 كيلومتر في الساعة. شوفون هذا الزر الأزرق؟ على طول الرحلة كل 30 ثانية لازم قائد القطار يضغط هذا الزر عشان يعطي مركز التحكم خبر انه مصحصح ومركز في الخط. طيب لنفترض انه ما ضغطه، شو بيصير؟ على طول مباشرة يوقف القطار. واكبر مشكلة يعانون منها قائدين القطار هذول الناس اللي يقصون الشبك. يا جماعة ترى خطر جدا انك تقص الشبك وتمر من فوق سكة القطار، لانك مو بس تعرض نفسك للخطر، انت قاعد تعرض نفسك وتعرض الاوادم اللي موجودين في القطار الخطر برضو. وصار عشان يحلون هذه المشكله كل تقريبا 20-30 كيلو حطوا عباره. استخدموا هذه العبارات. اي حركه غير طبيعيه تصير على امتداد السكه مباشره يجي تنبيه المركز التحكم. هذا المركز شغال 24 ساعة وشغلته يتحكم بجميع القطارات اللي تمشي على سكة سار ويتأكد من سلامتها. وعلى فكرة من هذه الشاشة يعرفون الحالة الميكانيكية للقطار، درجة الحرارة، الوزن، الاهتزاز. إذا صار في القطار أي مشكلة يعرفون عنها من هذا المكان. طول سكة القطار 2400 كيلو. على فكرة هذه السكة تعتبر أطول سكة حديد في العالم قاعدة تشتغل بالتقنية الحديثة. نجي الحين داخل القطار. هذا القطار يشيل 444 راكب. في 8 مقطورات، 3 لدرجة رجال أعمال و4 للسياحي، وواحدة مقسمة بين العفش وبين المطعم. خلنا ناخذكم جولة داخل القطار. في آخر مقطورة في القطار مخصصينها للأمتعة والعفش. لا تسأل وين بيرتاحون المضيفين، لأنه هذه غرفة خاصة فقط لراحة المضيفين. ما شاء الله. شم الريحة؟ اي والله شم الريحة. هذا المطعم اللي موجود داخل القطار. طبعا ركاب الدرجة الأولى يجيبوا الأكل مجاني. ولا تخاف، ما أنت منقطع عن الناس، الواي فاي مجانا كل الرحلة، وعندك أفياش الشحن كلها. والناس اللي تحب الخصوصية هذه الغرف مناسبة لكم جدا، فيها ستاير تقدر تجلس وانت مرتاح. وتكفى، ترى أكثر شيء يتأذون منه المضيفين هم الناس اللي يجلسون فيه كراسي ما هي بكراسيهم. وإذا شفت مقعد فاضي لا تقعد فيه، ترى هذا ممكن يكون مقعد راكب في المحطة الجاية.
الأمن الصناعي اللي موجود في هذا القطار هو أمن حكومي مثل الشرطة، يهتم براحتك ويهتم بالأمان الخاص فيك عشان توصل لمحطتك الأخيرة بالسلام. ولو ركبت القطار دخل عليك وقت الصلاة لا تشيل هم، في مصلى خاص لوقت الصلاة. خلوني أوريكم مصنع قاعد ينتج أبطال. هذه الكفاءات السعودية طلعت من المعهد السعودي التقني للخطوط الحديدية سيرفر، والمعهد مجهز بكامل الأجهزة والمعدات التقنية. هذا جهاز السيموليتر يخليك تعيش جو كأنك قاعد تسوق قطار. وصلت أمل ونزلت من القطار بكل أمان وسعادة. كل رحلة من رحلات سار فيها أمل، وهذا الأمل خلف جهود عظيمة وفريق عمل. كلنا فخورين بهذا الصرح الشامخ. في نهاية هذه الكواليس أقول لكل العاملين في هذه المنظومة شكرا من الأعماق، والله لا يضيع لكم تعب. حافظكم الله.